السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نحاول نشرح لكم الدرس الاولاني ديال الرياضيات ديال السانكيام اللي هو لاغيتميتيك طون ان. هذا الدرس هذا اللي كيلقاو فيه الدراري بزاف ديال المشاكل، ملي الا تبعتوا معايا ان شاء الله غادي نحاول نبسطو لكم. نتفقوا على جوج حوايج، ان هذا الدرس كيبغي اول حاجه تفهم مزيان الكور ديالك، تفهم كل حاجه شنو كتعني. ثاني حاجه تخدم بزاف ديال التمارين، حيت كل ما خدمتي بزاف ديال التمارين كل ما كتكتسب الطرق، كل ما كتكتسب لي زاستيوس كيفاش تخدم كل سؤال، حيت من بعد الاسئله كيبقاو غير كيتعاودوا. المهم انا ان شاء الله غادي نحاول نبسط لكم هذا الشيء وغنحاول نشرح بالعربيه، حيت انا عارف دابا الدراري من ديك المرحله الانتقاليه من الاعدادي الثانوي في سانكيام، سيرتو العام الاول سانكيام، يعني كيوليو يقراو بالفرنسي كيجيهم كيلقاو بزاف الصعوبات، حيت الاغلبيه ديال الدراري كيكون عندهم مشاكل في الفرنسي. بالنسبه للرياضيات راه ما كاينش اشكال كبير، يعني ما نركزوش على الترجمه، نركز نفهم شنو كتعني كل حاجه بلغه الرياضيات. المهم انا غنحاول نبسط لكم هذا الشيء. نبداو باول حاجه اللي هي لونسومبل ان. اولا لونسومبل دي نومبر اونتي ناتورال هي مجموعه الاعداد الصحيحه الطبيعيه اللي كنرمزوا ليها بالرمز ان، هو هذا الرمز ديالها، وهي مجموعه كتضم الاعداد الصحيحه الطبيعيه اللي هما 0 1 2 3 انسي دو سويت. يعني كنظن كلشي كيعرف شنو هي مجموعه الاعداد الصحيحه الطبيعيه. يعني من تلقى هاد النوطاسيون ان يقول لك ان نومبر ابارتيان ا ان، ينتمي ل ان، غادي يجيك في بالك هما عدد صحيح طبيعي. وهذا الدرس ديالنا ان شاء الله غادي نبنيوه على هاد لونسومبل هادي، يعني اي قاعده ولا اي بروبريتي ولا اي حاجه درناها كتحقق لينا في لونسومبل ان، ولا اي عدد خدمنا به يكون كينتمي لونسومبل ان. ندوزو دابا ثانيا هما لي نومبر بير اي امبير. شنو كتقول لنا لا ديفينيسيون؟ ديفينيسيون كتقول لنا A est un nombre antinaturel pair s'il existe un antinaturel K tel que A égale 2 fois K. بمعنى كنقول على واحد لو نومبر اونتيناتوريل بير الا لقينا واحد لو نومبر اخر حتى هو اونتيناتوريل، الا ضربناه في جوج يعطينا داك العدد A. بمعنى اخر ان A كنقولوا ليه بير سي الا كان ملتيبل دو 2، يعني كيساوي 2 في واحد نومبر اخر، او بمعنى اخر قابل للقسمه على 2. ناخذ اكزامبل باش نفهموا، ناخذ باغ اكزامبل 8 بير. علاش؟ حيت هو ملتيبل ديال 2، هو 2 او واحد لو نومبر اخر اللي هو 4. هذا لو ديالنا هذا هو كا، يتكتب على الشكل ديال 2 فوا كا. دونك شنو غادي نقولوا على 8 بير؟ دونك 8 راه بير. ناخذ اكزامبل اخر 16 هو 2 فوا 8. في الحاله ديالنا هذا هو كا، كيتكتب على الشكل ديال 2 فوا كا، دونك غادي نقولوا عليه بير. كنظن واضحه هذه. يعني باش نقول على واحد نونتي ناتوريل بير s'il existe un antinaturel K tel que A est égal à 2 fois K، يعني خصو يكون المضاعفات من لي ملتيبل ديال 2 وبمعنى اخر قابل للقسمه على 2. كنظن واضح شنو هو النومبر بير. يعني من يجيك من تقرا في اكزرسيس النومبر بير ولا شي حاجه ولا من يسولك مثلا البروف ديالك ما تقولش ليه عدد زوجي، يعني ما بغيناش تراديكسيون، بغينا شنو كيعني بلغه الرياضيات. بلغه الرياضيات كنقولوا على A est un nombre pair s'il existe un antinaturel K tel que A est égal à 2 fois K. يعني هذه هي لا فورم جينيرال ديال واحد لو نومبر بير. دابا ندوزو نومبر امبير. كنقولوا على A est un nombre antinaturel impair s'il existe un antinaturel K tel que A égale 2K plus 1. النومبر امبير هو عدد فردي. الا كنا كنقولوا ان نومبر بير هو ملتيبل ديال 2 او قابل للقسمه على 2، فان النومبر امبير هو عدد غير قابل للقسمه على 2 وكيتكتب ليا على الشكل ديال 2K plus 1. ناخذ اكزامبل باش نفهموا. ناخذ باغ اكزامبل 9 ما كيقبلش القسمه على 2 وماشي من الملتيبل ديال 2. الوغ 9 هو 2 فوا 4. هذه في هذه الحاله هي ك. شحال غيبقى خصني باش نوصل ل 9؟ حيت 2 فوا 4 هي 8 بلس 1 هي 9. الوغ كيتكتب على الشكل ديال 2 ك بلس 1، دونك غادي نقولوا عليه امبير. كنظن هذه واضحه. ناخذ اكزامبل اخر 17 ما كيقبلش القسمه على 2، هو 2 فوا 8. يعني القسمه على 2 كيكون فيها واحد الباقي كيكون هو واحد،
هذا هو دونك غادي نقولو عليه امبير. كنظن هذه واضحه. دونك يعني من نلقاو شي اكزرسيس نومبر بير هو مثلا نقول لك ان ولا ا ان نومبر بير الوغ ا est égal à 2 fois k. من يقول لك نومبر امبير الوغ ا est égal 2 fois k plus 1. كنظن واضح دابا شنو الفرق ما بين نومبر بير و نومبر امبير. ندوزو لحاجه اخرى هما لي ديفيزور و لي مولتيبل دان نومبر. ديفيزور و مولتيبل دان نومبر كنظن هذه واضحه حتى هي. نقولوا ان a et b deux éléments de n يعني كينتمي l'ensemble des entiers naturels. On dit que a est un multiple de b s'il existe un entier naturel n tel que a égale b fois n. يعني كنقولوا على a راه مضاعف ل b الا لقينا واحد العدد اخر نضربوه في b ويعطينا a. هذه كنظن واضحه هذه القضيه ديال المولتيبل مضاعف. باغ اكزومبل 12 est un multiple de 3. علاش؟ حيت كاين واحد العدد نضربوه في 3 ويعطينا في هذه الحاله هو 4. كنظن مفهوم. عاود ديفيزور كنقولوا ان a et b deux éléments de n. On dit que b est un diviseur de a. كنقولوا على b راه diviseur de a s'il existe un nombre entier naturel n tel que a كيساوي b fois n. ناخذوها باكزومبل باش نفهموها. كنقولوا مثلا ان 2 est un diviseur de par exemple 12 car 12 هي 2 fois 6. كنظن واضحه شنو هي ديفيزور وملتيبل. بحال دابا في ليكزومبل الاولى ديالنا قلنا 12 12 راه ملتيبل ديال 3. علاش؟ حيت كاين واحد العدد نضربو في 3 يعطيني 12 اللي هو 4 وفي نفس الوقت راه ملتيبل ديال 4 حيت 4 ضربناه في عدد 3 في عدد اخر يعطينا 12 اللي هو 3. ولا بغينا بالعكس غادي نقولوا ان 3 ديفيزور ديال 12 حيت الا ضربنا 3 في 4 غتعطيني 12 يعني قابل للقسمه على 12 يعني ما كاينش باقي. وفي نفس الوقت نقولوا على 4 راه ديفيزور ديال 12. يعني كنظن هاد المساله حتى هي واضحه. ندوزو لحاجه اخرى هما لي كريتير دو لا ديفيزيبيليتي. هاد لي بروبريتي مهمين كيعاونونا بزاف في التمارين باش نعرفوا واحد الرقم واش كيقبل القسمه على 2 وعلى 3 وعلى 4 ولا 5 ولا 9 بلا ما نبقاو نجربوا ونديروا القسمه يعني نيشان تعرفوا واش قابل القسمه على يا اما 2 ولا 3 ولا 4 ولا 5 ولا 9. دونك سواء ان نومبر اونتي ناتوريل ان اي ديفيزيبل. هاد ان اللي خديناه اونتي ناتوريل كما بغا يكون كنقولوا عليه اول حاجه ديفيزيبل باغ 2 سي سولمون سي son nombre d'unités est 0 ou 2 و 4 و 6 و 8. يعني لو نومبر دونيتي هو رقم الوحدات. يعني عطاونا واحد الرقم وكنمشيو للرقم الوحدات ديالو. اذا كان واحد من هادو 0 ولا 2 ولا 4 ولا 6 ولا 8 غادي نقولوا عليه ديفيزيبل باغ 2. ناخذو كوم اكزومبل ناخذو 418 باغ اكزومبل. هاد نومبر est divisible par 2. هذا هو النومبر دونيتي هو 8. alors directement نقولوا هذا divisible par 2. ندوزو دابا فوقاش نقولوا divisible par 3 si seulement si la somme des 6 chiffres est divisible par 3. يعني par exemple باش نفهموها ناخذوا مثلا ليكزومبل 414. هاد لو نومبر باش نعرفوا انا واش ديفيزيبل باغ 3 فوقت ما نبقى نجرب انا في القسمه شنو غندير هو غندير لا سوم ديال لي شيفر. يعني لا سوم ديال هذا زائد هذا زائد هذا. الا درت لا سوم شنو عندي في لا سوم 1 4 بلس 1 4 بلس 1 بلس 4 تعطينا 9. داكشي اللي خرج ليا غنشوف واش ديفيزيبل باغ 3. 9 راه باينه ديفيزيبل باغ 3. الوغ لو نومبر ديالي كامل ديفيزيبل باغ 3. كنظن هذه واضحه. ندوزو فوقاش يكون ديفيزيبل باغ 4. كنقولوا على واحد لو نومبر ديفيزيبل باغ 4 si seulement si le nombre formé par ces deux derniers chiffres est divisible par 4. يعني ناخذو اكزومبل باش نفهمو
ناخدو مثلا 416. هاد لو نومبر هذا باش نعرف واش ديفيزيبل باغ 4 غنمشي ناخد لي دو ديرنيير شيفر. قالك سي دو ديرنيير شيفر، ها هما هادو هما الاخرين. كتمشي لدوك الجوج الاخرانيين وكتشوف واش راهم قابلين للقسمة على 4. يعني كنضرب 16 راه باينه ديفيزيبل باغ 4. الوغ لو نومبر كامل ديفيزيبل باغ 4 ديريكتومون بلا ما دير الحساب، بلا ما تجرب، بلا ما دير شي حاجه. نشوفو دابا فوقاش يكون ديفيزيبل باغ 5. ديفيزيبل باغ 5 si seulement si son nombre d'unités est 0 ou 5. يعني كنقول واحد لو نومبر كيف ما بغا يكون ديفيزيبل باغ 5 يكون رقم الوحدات ديالو يا اما 0 يا اما 5. ما دون ذلك ما كيقبلش القسمه على 5. فوقاش كنقولوا عاود ديفيزيبل باغ 9 si seulement si la somme de ces chiffres est divisible de ces chiffres est divisible par 9. هذه كتشبه ل 3. ديفيزيبيليتي باغ 3 و باغ 9 عندهم نفس القاعده. كتجمع ناخذ نفس ليكزامبل اللي خدينا في 3. ناخذ باغ اكزومبل 414. هاد اللي درنا لا سوم ديال لي شيفر شنو غنلقاو؟ لقينا قبيله 4 بلس 1 بلس 4 هي 9. هي 9 راه ديفيزيبل باغ 9. 9 راه كيقبل القسمه على 9. دونك هاد لو نومبر كامل ديفيزيبل باغ 9. الا لقيناه ما كيقبلش القسمه على 9 دونك لو نومبر كامل ما كيقبلش القسمه على 9. كذلك في 3. دونك هاد العدد كيقبل القسمه على 9 وفي نفس الوقت كيقبل القسمه على 3. كنظن هاد لي بروبريتي راهم واضحين ومن الاحسن تكونوا عارفينهم حيت كيسهلوا عليا بزاف ديال الحوايج. فعرفت ما نبقى نجرب سيرتو ملي كيكون نومبر كبير بزاف عليا نبقى نجرب باش نعرف علاش قابل القسمه. سيرتو ملي كنبغي نختزل شي حاجه ولا ملي كنبغي ندير حاجه بحال هكا. كنظن هادي واضحه. ندوزو لاخر حاجه غنديرها في هذا الفيديو هذا هي واحد ليكزارسيس دابليكاسيون باش تفهموا كيفاش كنخدموا. هاد ليكزارسيس شنو كيقول ليا؟ قالك مونطري كو لا سوم دو دو اونتي بير ايت ان اونتي بير. يعني ان المجموع ديال واحد دو نومبر بير راه واحد منهم بير. ناخذوها بدي زيكزامبل. نقولوا مثلا اكزامبل 2 بلس 2 جوج بيهم بير. لا سوم ديالهم غيعطيني 4 حتى هو بير. باغ اكزومبل 8 بلس 4 تعطينا 12. هذا بير وهذا بير. لا سوم ديالهم بير. هنا في السؤال بغينا نمونطريو فاسون جينيرال يعني ماشي بالارقام. يعني اون جينيرال كيما خديت هاد دو اونتي راهم بير. الا درتهم لا سوم غنلقاه بير. كيفاش غادي نجاوبو؟ يعني غناخدو بصفه عامه. هنا غنقولو الجواب ديالنا غادي نقولو سوا ناخدو مثلا واحد دو نومبر مثلا ان اونتي بير. ناخدو اذا اونتي بير. شنو كتقولنا القاعده اللي قلنا قبيله؟ ملي تسمع مثلا ولا اي عدد اونتي بير شنو خصو يجيك في بالك؟ الوغ ايكال 2 فوا ك افيك ك ابارتمون ان. كنخدمو في لونسومبل ان. نقولوا دابا العدد الاول ناخذوا عدد اخر سوا بي نسميه بي ولا نسميه ان ولا نسميه شنو بغيت. انونتي حتى هو انونتي بير. الوغ بي حتى هو غيساوي 2. هنا ما نديرش فوا الميم كا حيت هادو عددين مختلفين. ما يمكنش في نفس العدد تعطيني عددين مختلفين. دونك نبدل شويه نسميه مثلا كابرين افيك كابرين ابارتيان ان. دابا شنو خصني ندير ليهم؟ ها هما دو نومبر. ها دو اونتي بير. شنو قالك هو بغا لا سوم ديالهم. يعني غادي نديرو ا بلس بي. قلنا بلس بي. شنو هي باش غادي نعوضها؟ قلنا بير هذه هي القيمه ديالها هي 2 فوا ك. هي 2 ك بلس و بي هذه هي القيمه ديالها 2 كابري. هنا غادي ندير لا فاكتوريزاسيون. شنو هو العامل المشترك؟ هو 2 عامل ك بلس كابري. هذه هي ا بلس بي. شنو غادي ممكن نديرو هنا عاود نسد القوس هنايا. هنا غنديرو غير واحد كومبوز نديرو
فوس هاد بلس بريم يعطينا واحد النومبر سميه نتايا سكوند باغ اكزومبل وتعوض دونك بلس بي ايكال 2 وبلاص هاد بلس بريم تا هذا افتراض سميتيه نتايا سميتيه سكوند. دونك هاد لا سوم ديال دو نومبر بير واش عطانا واحد العدد كيتكتب على شكل جوج فوا شي عدد اخر عطانا على الشكل دو فوا واحد لو نومبر اخر اللي هو كاسوم. الوغ شنو غنقولوا على شنو غادي نقولوا بلس بي est un nombre pair. كنظن واضحه. وما شنو كان السؤال قالك مونطري كو لا سوم ديال واحد دو اونتي بير يعطينا واحد لونتي بير. حنا غنقولوا سوا غنشرطوا عندي واحد دو نومبر واحد دو اونتي بير كيلكون نسمي مثلا الاولى نسميتو بير الوغ غيساوي لي دو فوا واحد حيت هاد دو فوا هي ديفينيسيون ديال واحد لو نومبر بير. غناخذ واحد لو نومبر بير واحد اخر نسميه باغ اكزومبل نسميه بي. قلنا بي ايت ان اونتي بير الوغ تا بي غيساوي دو فوا واحد بريم. هاد غير نوطاسيون فهمتي كتبدل ممكن تسميها بريم ام سمي اللي بغيتي صافي بريم افيك بريم كينتمي لان. شنو خصني ندير لهم لا سوم غندير بلس بي ونعوض كل وحده بالقيمه ديالها بويسكو بير هي دو و بي حتى هي بير هي دو بريم. غندير لا فاكتوريزاسيون غنعمل بدو غتبقى لي بلس بريم. انا شنو ملي كنبغي نبين واحد لا سوم ولا اي حاجه بغيت نبينها بير خصني نعزل جوج خصني جوج مضروبه في شي حاجه ما بغيت تكون داك الحاجه. في هذه الحاله عندي جوج مضروبه في بلس بريم. باش نسهل انا الكتابه هاد بلس بريم نسميها شي حاجه سميها ام سميها اف سميها شنو ما بغيتي انا سميتها سكوند وعوضتها تما ولات ليا مكتوبه بلس بي كتساوي دو فوا سكوند. وهذه هي اي عدد كيتكتب على هذا الشكل كنقول عليه بير. دونك هاد بلس بي غيكون واحد لو نوم بير. كنظن هادشي واضح. الوغ ان شاء الله في الفيديوهات الجايه غادي نحاول نزيد نشرح لكم التتمه ديال الدرس حيت هذا الدرس مازال طويل شويه وفيه بزاف ديال الحوايج. وان شاء الله غادي ندير فيديوهات اخرين اللي غادي يكونوا فيهم تمارين. نحاول نختار تمارين اللي مزيانين ونخدموهم ان شاء الله باش تفهموا هادشي.